اهلا وسهلا باحلى متابعيني، لاباس عليكم؟ هانيين مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة باذن الله. اليوم البنات غنبدا معكم هاد la vidéo من الصباح غنبدا معكم ان شاء الله. غنفطر، غندي عبد الله، غنوجد الغدا، نمشي نتقدى هو الاول، غادي نوجد الغديوه وانا معكم باذن الله. خليكم معايا، انا غادا معكم دقه دقه اليوم ان شاء الله باذن الله. خليكم، bye bye. وها انا يا البنات مشيت جبت عبد الله وغناخذ انا وياه دابا كويساتي وهداية، وعاد دابا غتكون دابا 11:30، 11:30 دابا، وانا مازال باقا ما خديت لا كويساتي لا والو. ملي ديت عبد الله الصباح ما كليت حتى شي حاجه. ايوا هذا ما كان حبايبي. والمهم دابا غناخذ كويساتي وغادي نخلي عبد الله وغادي نمشي نشوف خصني نتقدى. يعني التقضيه ما يمكنش لي ندي معايا عبد الله هداية، غنخليهم وغادي نمشي نتقدى، حيت ما يمكنش غادي نبقى شاده بهداية وعبد الله يعني والتقضيه، اللهم نخليهم هما هنا. ايوا صافي، انا مشيت البنات تقديت وجيت، تقديت وجيت، تقديت داكشي اللي خاص، وعاد عاوتاني باقي خاصني شي حاجة حتى العشية ونهبط نجيبها. وسبقت الحوت هنا غسلته، انا علقت الحواله ديالي كي ديما، جاتني القضية ساهله ومزيانه. غطيته بهاد الشيفون باش غطيت به الحوت على حسب باش ما على حسب الدبان او شي حاجة هكا لا تقيسو، من الاحسن نغطيه. قلت من الاحسن مني غسلته صافي نخليه هكاك معلق، حيت ما غنحيدوش في دغيا دغيا، اللهم نخليه هكاك تينشف مزيان. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وهنايا غنصيب واحد اللاطه ديال الحوت البنات، اليوم غنصيب اللاطه ديال الحوت وغنخلي وهاد الحوتات هادو غادي نخليهم حتى ينشفوا حتى الليل ونقطعهم ونخليهم في الثلاجة حتى ينشفوا مزيان، وديك الساعة نخليهم في الثلاجة حتى من بعد نصايب بهم شي طاجين. انا بغيت هادو في الطاجين. ايوا صافي، وجيت هنايا عندي القطنيات كنقيهم كيف ما ديما كنقيهم وكنفزقهم في الماء وكنخليهم حتى يفزقوا مزيان، وكنهزوهم ديك الساعة وكنحطهم في الثلاجة، كنقسمهم وكنحطهم في الثلاجة، يا الحمص يا العدس يا اللي كاين عندي في القطنيات، باش ما يبقاش ليا تمايا يبوكز وداكشي. صافي هادشي اللي كاين البنات. ومشيت عاوتاني هبطت دابا البنات، عاد دابا ثاني جبت هاد الشوكولاط هذا، ما فيتاش واخداه، ولكن المهم خديته وشفت وساعة جبتو البنات، ساعة ما عجبش عبد الله كاع ما بغاهش ليا. ومشيت جبت هادشي ديال الحسوه، هداكشي اللي كيتصايب حسوه منو الشوفان عنه، المهم داك القمح، البلبوله، السميده. المهم حاولت نجيب كلشي منهم شوية، نص نص كيلو من الحاجة، باش نصايبهم حسوه. كتعجبني انا الحسوه الصباح اولا بالليل، بالليل كتعجبني بحال هكا تتكون تجيني خفيفة. ايوا هادشي اللي كاين، خديت هادشي اللي كاين خاصني ثاني. وشحال البنات ديال تمشيت اللي حطيتي عليها ايدك كتلقايها غالية، ما بقيتي اللي دويتي معاه كتلقاه هو ال double ديالك، كتلقاه هو قلبو طايب، كيقول لك الغلا كلشي مغلينو هما. والثومه عاد الثومه حتى هي ما بقاش ساهله، الثومه اللي كانت هي ناقصه شي شوية ولات دابا حالتها والله الا حالتها. والمشكل غالية وما زويناش، ما زويناش. ايوا صافي، المهم هنا وجدت اللاطه وغنخليها لكم في فيديو بوحدها، يعني داك القوام وداكشي اللي صايب فيها كلشي، المهم داكشي بالتفاصيل غنصايبوه ونخليه فيها بوحدها. والمهم هنا شديت لكم منها غير شي بعض اللقطات صافي. وداك الحوت انا قطعته وحطيته غادي نحطو في الثلاجة. وهذه هي القطنيات هذه اللي كاينه هنايا صافي. العدس اللي كان باقي ليا ما نقيتوش ما والو، خليته، قلت خليته تما تنقية، وحنت غيشد ليا يعني الوقت، ماشي بحالهم هما، ماشي بحال داك الحبات ديالهم ديال اللوبيا وديال الحمص غلاضين. ايوا صافي هادشي اللي كاين، دغيا كيتنقاو. ايوا صافي. المهم كيف ما قلت لكم، هذاك الشيء كنصايبوه، كنغسلوه، كنفزقو نيت بزاف مزيان، كنصايبوه في الميكات وكنحطو تما، وهذه هي اللاطه ديالنا. وكون شفتوا يا البنات، هاد اللاطه جات بنينه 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 ما شاء الله، عرفتي فنه. عرفتي حمقاتني. والحوت باقي جديد، يعني الحوت ملي كيكون جديد كيعاون. وصيبت ليها القوام ديالها على حقها وطريقه، داكشي جا غزيول. ايوا صافي، ما زقلت حتى شي حاجة من القوام ديالها. وصافي، هادشي اللي كاين البنات في هذا الفيديو هذا. والمهم كاينين شي تفاصيل مازال باقا ما كملتهمش معاكم، يعني شي حوايج مازال ما كملتهمش معاكم. ان شاء الله هما غادي كلشي غادي يجي وكلشي غادي تجي الوقيته ديالو وغنستعدوا ليه باذن الله. وهادشي اللي كاين الحباب، ومع السلامه، ونخليكم ثاني هنايا. المهم هاد الفيديو هذا نتمنى لكم ان شاء الله تفاعلوا معاه وتكون بداية ثاني موفقة ثاني في فيديوهات ديال روتينات ديال التقديه وديال الدار، هكا شنو كيخاصني فيها، شنو كنجيب فيها. السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ هانين مزيانين؟ اليوم جيت نكمل معكم داك الفيديو اللي كان قبل. هاد العشية غنمشيو ونتقداو ان شاء الله شي حاجة خاصنا ونبدلو الجو ونشوفو الجديد ديال مرجان ان شاء الله باذن الله. خليكم معنا حتى نهاية الفيديو، وما تنساوش لايكات لايكات لايكات، حشومه عليكم. عرفتي شنو؟ عرفتي خليه على الناس بعاد، غير الناس اللي كيعرفوني مزيان وكلشي ما كيعطونيش لايكات. علاش؟ علاش يا اختي؟ علاش؟ حشومه عليكم. عرفتي تشوفوا الفيديوهات وما ما تلايكونيش، والله الا حشومه عليكم. نخليو نقولوا الناس بعادين ماشي مشكل، ولكن نتوما حتى نتوما كاع بحالهم، فتوهم لهيه. لايكات ما ضيع لك والو، ما تخلصي عليها حتى شي حاجة، غتقيسي غير صبعك هكا، كتشجيع فقط، يعني كتشجعوني فقط. ايوا المهم البنات نخليكم نتوما وكانتكم، بغيتو تلايكونا هو هذاك، ما بغيتوش على كانتكم كيف ما ديما. المهم مشينا خدينا شفنا واحد الماسكات، خلعوا لينا البنوته وخافت منهم وضحكنا شوية معاها وتقدينا داكشي اللي تقديناه وجينا بحالاتنا يا البنات وبدلنا الجو وضحكنا شوية، وهادشي اللي كاين. وكاين شي حوايج يعني ناقصين على حسب عيد ميلاد ديال مرجان، يعني كاينين شي حوايج اللي هما ناقصين شوية، يو اللي ما باقياكم عارفين، يعني لابد كل حاجة والثمن ديالها. وهنايا جينا لقينا المعنات فنين فنين فنين. هاد البلاصة هادي كانت فيها داكشي ديال عيد ميلادات وهذا، ودابا بدلو فيها، يعني في هذيك الطلعة كطلع كتشوف دوك المعنات غزالين ما شاء الله، صايبوا داكشي منظم هنا وزويون. شوفوا الساعات، شوفوا الطبيصلات هنايا، شوف داكشي عرفتي فن، حمقني دوك المعنات اللي كاينين تما، عجبوني. وهذا وكل حاجة كيف ما قلت لكم، كل حاجة وثمنها، لا بد من الغلا ولا بد من كتلقى شوية ديال شي حوايج اللي هما زايدين في الثمن، ولكن هذا ما كان. المهم شوفوا معايا هنا طبيصلات شحال زويونين، شوفوا هنايا، شوف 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 شوف، غزال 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 داكشي. عرفتي العياله شحال كيموتوا على الماعن يا اختي. شوف شوف كل service وهو يعني من صغير حتى لكبير. وصافي وغادي نكملوا هنايا تقديتنا، باقيين كان نمشي ونشوفوا داكشي اللي خاصنا مازال. وبقات بلاصة العبد الله ديالي، بقات بلاصتك ولدي ما ديناكش معانا، بقات بلاصتك حبيب ديالي، المرة الجاية ان شاء الله. ايوا هادشي اللي كاين حبايبي. اهلا وسهلا بناس جداد معنا دائما كما دائما. اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معنا في قناتنا وقناتكم يوميات سعديه بيوتي. ما تنسوش دائما اللايكات والاشتراك في القناة وال partage البنات والولاد، والهلا خطيكم، والله يسهل علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين، والله يعطي لكل واحد داكشي اللي في النية ديالو، الله يحققها ليه، والله يعطي البنادم كله الصحة. الا كانت عنده غير الصحة عنده كل شيء. الانسان اللي كانت عنده صحة يحسو عنده كل شيء، هذا هو الاهم في هذا الشيء كامل. والله يوفقنا ويوفقكم وكاع اللي كيبغي الخير لخوه المسلم، الله يسهل عليه. ومع السلامة، فيديو جديد.